Et voilà, c'est le début de la fin. شميتها، انا شميتها. خذ اقرا، هاو الالمان بداو يتراجعوا. انا من الاول نهار قلتها سيادتك، بارك الله فيك، الرايش ياسر عليه ولا كي الفار بين حارة قطاطس. يا صبيحه، خذ انظر بالجريده، ولا نسيت القرايه؟ ما تحبش تعرف شنو اللي صاير في الدنيا؟ حتى نعرف ايش قاعد صاير في مخي. مختار خارج التوموبيل ماشي لتونس. Mais c'est dimanche aujourd'hui. علاش ماشي à Tunis؟ باش نطلع لام حمده، قعدت وحدها. À propos، تنجمش تكلم l'inspecteur فيربي يزيه من خدمة الكرفي، على الاقل يقربوه لتونس. فيربي نجم يعمل حاجه. ما نعرفش، c'est pas évident. Si ينجم، انا نعرف وتدخل برشا عباد. Fais-le pour moi. Je vais voir. Bon, انا ماشية نرقد. C'est ça، بمشي ارقد. هيا معايا لام حمده تطل عليها. ما نحبش نمشي. هذه حاجة جديده، في بالي بيك تحبهم جماعته. انا نعرف مليح الميل متاعك الحمده، وكنت في قرارة نفسي تمنيت لو كان مركزه الاجتماعي وخدمته أحسن من هكا كنت نوافق على زواجك بيه. أما صديقي سي عبد العظيم بن فضل المحامي القدير مرة كلمني طالب شرف مساهرتي كما يقول هو. عرفته، أكل عامل شلاغم ذبانة كي هتلر على السعديوه. بربي اش مازال؟ كمل خذ لي مختار الشيفور انت خير. هيا تراحشم بالاوضاع. بربي بابا، نحب نسألك حاجة وما تغششي. انت حمدة تقدروا، اما قيمته مش من قيمتنا، مش هكا؟ وهو كذلك، ثم حاجات ما نجمش نتنازل عليها. Très bien. ما لاجيش لبالك اللي حمدة السريري لوحني على طول يده وقال لي ربيتي وربيتك مش كيف كيف، وعائلتي وعائلتك ما همش ركوب بعضهم. لا فض فوق، راجل عاقل وكذلك واقعي، عاش من عرف قدره. سامحني بابا، أمانة كلام حمدة فهمتوش هكا. حمدة حب يقول لي بكل تربية اللي دارهم دار السريري، صحيح ناس زواولة ما في حالهمش، أما ناس معروفين وقدم، وما يشرفهمش باش ولدهم ياخذ صبيحة بنت سويلح. Après tout شكونهم السويلح؟ حتى حد ما يعرفهم، أنا بيدي ما نعرفهمش، بخلاف عمتي صالحة الله يرحمها اللي كنت تزني لها بالسرقة، ولا ولدها أبو بكر دلال في سوق العصر، واللي عمرك ما استدعيته لدارنا. أنا نستدعى اللي نحب لداري. عنده الحق حمدة. شكوني صبيحة سويلح؟ أمي بنت commissaire corse جورج باسكواليني، نكره العرب. مش عندها الحق مارسيلا؟ ناخو جاك ميلوت خير، هو سعدي مكبوب مكبوب. هذا شيء لا سبيل إليه وباسطة من القرة. صحيح أنا أهلي متواضعين، لكن صنعت نفسي بنفسي وحققت مركز ما ينازعني فيه حد، والناسب كان اللي يظهر لي. أنا عبد الله سويلح وما أدراك، طبيب اختصاصي في أمراض الكلى، سيادتك ربي يبقيك. أمي، علاش بابا والعربي مشاو للدخلة؟ توا عندهم جمعتين ما روحوش. ماني قلت لكم مشاو يخدموا في السواني غادي، ما عادش تنشدني. يعني مانيش صغيرة باش تخبي عليا. ما تبطلش النجدة انتي، وطي حسك اختك تسمع. يامي عايشك فرغ لي قلبك، شبيهم بابا والعربي؟ هزوهم من المهن الكرفي، ما تخافش، هزوهم قريب هوني في جديدة. عايش بنتي، ما تقولش لاختك. دلولة، نجم نطلب حاجة منك؟ شنية؟ أمان دليلة، برص أمك، دوخ واعطيني الكلام مني وخيتك. أمان زيتي بلا ركاكة توا، واه ولاتشي الحكاية بالمنجد. أنا مريضة ما تفهموش. الطبيب صاحب عمي سي بكا قال لي اليوم كان عندك الصرع، وكان ما تفكش من الريق نتاعك تو نتصرع عليك. يجهني يا اخي، هو طبيب يفهم خير من خالتي منوبيه. قالت عندك علامات الصلاح في عينيك ووجهك. وجهك حليلته دليله خير من وجهي، اما ما في حتى شيء، حتى زيادة في عينيك ما عندكش. سيب لي وجهي واه. الطبيب عطاني دواء باش ما عادش ندوخ. كان تشوف قداش مضخم الطبيب، لونه قمحي وديه ما فيانهم. يا وحيدة انت دايخة ولا قاعدة تثبت في جي؟ دليلة دليلة يا دايخت بالمن جد. دليلة دليلة أمان باش نسألك، الراجل اللي باش ناخذه أنا شباب ولا لا؟ مبسوط ولا فقري؟ حلومة ساعدك يكسر الحجر. نهار عرسك حلومة بركر عدي لحظة الطناجر. والعروس العروس خسارة دنجال وطوله شبري. ما نحبش خزوق، بس جاء أطول شوية. يا ربي قل لي عاد بنسألك سؤال آخر، عندوش في عينيه الدموع؟ ما تخافش حلومة ما تخافش، النهار الكل ودميعاته تتقاطر على سعدة. لطف لطف، وفيش قام هالدموع هذوما الكل؟ على خاطر يخدم ملاك كيف بوك. يا يميمتي يا بليده ان شاء الله في راسك. بالك شي انا ناخذو راجل باهي بوستاجي ولا معلم. قوم شوف شكون سمعنا الغير. وخالتي فضيلة عسلامة، مرحبا مرحبا. تفضل تفضل، عندك كل خير. عيش بنتي. إلا فضيلة مرحبا، زارتنا البركة. إن شاء الله خير. لا فضيلة، سعيد مولا بيتي ما بعتلكش الكريه؟ ليه واه ما جيتش على الكريه. واه عزيزة اش بيك ما تجيش تسلم عليا؟ واه نحي الدغن من قلبك. على كيفك، انا جاية نطل على دليله. وينها هي؟ هكا في البيت. مرحبا تفضل. عسلامة خالتي فضيلة، شنو احوال عمي صالح؟ الحمد لله سي صالح لبيس عليه. سامحني يا فضيلة، انت تعرف اللي عزيزة كيف اختي، نخليهاش في الشارع. نعرف اللي المحل هذا محلك، وحقني قلتلك اللي هي وبنتها ولاو عندي. إذا كان يا زهرة سكنتهم عندك يكثر خيرك ويكثر من أمثيلك. والله بعد اللي صار قعدت كحدي نلعن في روحي اللي مشيتهم. الله يلعن ويخزيها الشيطان، أريني نحبها هي وكل مليكة بنتها. شبيك راك بنتي مربية عندي 5 سنين راهو في حضني. أمي هيا قوم نخرجوا. واه ما صح راسها، قول لها نوليش نلحلح بيها. حاشاك لا فضيلة، ما يسالش دليلة، وباللي يكون لا فضيلة كانت حاطتكم تحت جناحها. هيا عايش بنتي، قدم وسلم عليها. عي امشي فرغ هكا القفة، هاكا جبت فيها شوية قضية الحم وزيت وكسكسي وتقري تحرير البنتي دليلة. Abdallah veut que Hamda rentre du travail obligatoire. Il me demande d'en parler à l'inspecteur Firpi. Mais ما نعرفش si Firpi نجم عم خاش. Et puis Hamda ne m'aime pas. حمدة ما يحب حتى حد، كان الحزب الحر الدستوري. وبيني وبينك والله باهيله الكرفي، خليه يتربى شوية. الراجل حاسب لي روحه فرانك ونص. Entre nous, c'est tant mieux qu'il soit dans un camp de travail. Il fait souffrir la pauvre Sabira. Pourvu qu'elle l'oublie. فك عليه، اتكلم عليه فيربي ولا شيء، خليه يزيد مديدة. حتى انا ولا لحقني منه الطش. بالك قالك ولا داير لي بالطفله ليل يا بنتي، يعجبك السبت. Maintenant, je suis sûre que c'est toi qui l'as envoyé là-bas. باهي، ايش علينا توا من حمده ومن سي عبد الله؟ تعرف شكون يسلفنا شوية فلوس؟ مو في بالك ال fonds de commerce تاع بوتيريز، الكافي بار اللي في rue la Marine سكر، باش نحلو يلزمني شوية فلوس. Tu as des connaissances, Salem؟ سيب عليك من les connaissances نتاعي، ما ينجموا يعملوا لي حتى شيء. باش نقري ليليا في فرنسا يلزمني برشا امكانيات. بس تعرف اللي انا je suis loyal vis-à-vis de la France، loyal et pétainiste. نعرف سليم، نعرف. Je vais voir ce que je pourrais faire. J'ai des amis à la banque. Tu sais que je ne peux rien te refuser. خيرة، شبيك تمسمرت غادي؟ قوم امرق الطنجرة وانت بركة من الصابون. هو لا فضيلة سديتوا عليها نفس. وهي لا زهرة، خليهم، قاعدة نشوف فيهم كل يوم، ربي يفضلهم لك. يعيشك يا لا فضيلة. عيا لله. أول فصل للسياحة، زوز البيوت المسكرين واللي كريهم ما نعرفش عليهم فينا بر، يلزم يتحلوا ويتنشروا وينضافوا باش نسكن فيهم دليلة وعزيزة. زوز بيوت لي نحنا، ومنين نجيبوهم فلوس الكري؟ واه، الفلوس لا شيء عزيزة أختي، وانتي محسوب كي بنتي، بليش اسكنوا فيهم. والكلام هذا نحبك تفهمه لما كان بعد. يكثر خيرك يا فضيلة وربي يكتب لك ثوابه. أما قل لي يا فضيلة، وكل حويجات نتاع الناس اش نعملوا فيهم؟ وخيتي على كيفهم، هم عطاو باللفتة وهربوا بالكري وحد منهم مظهر. وعزيزة ودليلة أولى خليهم يتوسعوا، وهي غالبة الطفلة طلعت من الصليح، على الأقل تلقى وين تستقبل الزيار. والله لا يحرموا من بركة يا لله. هو عليا هو مانيش من الصليح وما نحبش الزيار، علاش باش ترجعوني لبركة أنا؟ أوه اسكت يا بنيتي، شني هالشوهة اللي عملتها؟ هاك الكلام المرتب اللي تقول فيه وانت دايخه وما تتفكروشي، شنو هذاك كان مش كلام صلاح؟ ربي نضر لكم خيتي انت وميمتك، تبارك الله اللي يدخل يجيب قفة من كل خير، ماكله وملبوس. خيره شوف شكون وجيه وقت حربوا الناس عريه وهي تكسيب سر كامل من الحوايج، جابوهم لها الزيار. قالت لك وديني وما نعبد لا نلبس منهم قشه. اوه بنيتي حرام اللي يكفر بنعمه ربي. ردوا بالكم، واحدة منكم تمس قطيعة راهي تطيح فيها كي زيت الجيمه. اوه فيه اللطف، كان انا ولا بنتي نمسوا قشه. امي شيخ بكر المحروس جاي ومعاه راجل اسمه صادق، قال طبيب يحب على عزيزه. سي صادق طبيب صاحب سي صالح راجلي، قل لهم يتفضلوا. ولا فضيلة فين يتفضلوا وبناتي؟ وه يا غلبتك يا زهرة، الراجل الشيخ بكر راجل كبير وسي صادق طبيب، ما حنا ما نخبيو عليه. عسليمة الشيخ بكر، مرحبا مرحبا يا سي صادق، مرحبا بيك. يلا عايشك، شنو احوالك يا فضيلة؟ زهرة عيط لي العزيزة. أحليها الويلة يا سي صادق، ما صاب نعاودوا الويلة أخرى. إن شاء الله. شنو أحوال سي صالح؟ الحمد لله يعيشك، لبس عليه. استغفر الله، استغفر الله العظيم. عزيزة، هذا يا سي صادق الطبيب جا باش يقلب على دليلة بنتك. ها؟ أما ماذا بيا يا شيخ بكار بحضور أمها كهو. يوه يا غلبة، عزيزة سميمة بكمة، لا تعرف لا تجاوب لا ترد، هنيينا وه فمها. لا لا سامحني لا فضيلة، أما الخدمة تعطيهك. البنات هاي يخرجوا. تفضل سيدي. بسم الله. تفضل تفضل. هكا لا فضيلة كان يسمع مولا بيتي باه الدخول والخروج، والله إلا ماهيش نقل. ها دليل، شنو أحوالك؟ الحمد لله، شربت الدواء اللي عطيتولي الكل وليت نصبح راقدة. باهي، قل لي دليل، الجمعة اللي فاتت قداش دخت من مرة؟ مرتين برك. هاي هاي نقصت الدوخه. سيدي الشيخ نفرش لك تحت الحيط. لا لا انا واقف ما يسالش. علاش دليله جايبين لها طبيب؟ ماهيش مريضه لبس عليها. ما هو المسكينة تدوخ مريضه الله يحفظها، تشفيك راهو اللي تم والخصاصه وزيد المرض من فوق. الخصاصه ما فهمناهيش، واللي تم الكل نيتام والمرض ماهيش مريضه، هذيك اذا كانت دوخ برهين من عند ربي. بلا يعيشك يا فضيلة، منين ليك انت؟ يا اخي تفرق في الاشارات والبراهين الربانية؟ وعليش ما نفرقش؟ انت ولد سيدي المحروس وانا بنت سيدي البيه. انا عبد فقير الى ربه تعالى وما نقولش بزويه لا فضيلة. اللي يحب ربي ينتم. الطفلة انا نعرفها ومربيتها، تبارك الله وجهها شارق بالنور. من هذاك علاش انت صوتهم هي وامها وخرجتهم في ليلة دعسه مثلجه؟ سيدي الشيخ راني نقدرك وما فيش فايده. وانت شو مدخلك؟ وين تعرفها انت عزيزه وبنتها؟ لو كان مش اختك ماميه دارت بيهم وهزتهم يخدموا فيها، وولدكم شوية لهلك لها سترها. على مراد الله، كيفك كيف ماميه. على كل حال الطفلة ما عادش تقعد هوني، باش تمشي بياتها تتعلم صنعه. هذاك اذا كان في دارك تحكم فيها، اما هي في داري. ممتاز هايل ياسر. دليلة باش نعطيك من نفس الدواء، تقعد كل ليلة تاخذ حربوشة قبل ما ترقد. ما تجهدش نفسك بالكل. الشيخ بكار، الشيخ بكار ناديهولي. سي صادق، طمني، اشني احوالها دليل؟ لا لا لاباس يا شيخ، صحتها تحسنت والدواء ولا. تفضل. الله يرحم والديك، هنيتني. بقى يا دليل بنيتي، ماذا بيك تقول لامك الرويق هذايا نتاع الزوار اللي يدز الباب ويدخلوا، هذايا راهو ما يصلحلكش وربما يضر بيك. شنو ربما يا شيخ؟ اكيد اكثر حاجة تعكر لها صحتها هي الشعوذة هذه وقلة الراحة. ايش الهون؟ ماكش باش تطلع على ولدك وهو مصباح ملوح، لا تحريكه لا كلا لا شرب. تفتح قلبك يا لله، ولا مش جاي عليك ايش تطلع عليه ايش تطلع عليه، وانت ما خرجتش من تحت راس المحروس حتى خرجوا الزيارة. ما فهمتكش انا، عندك كبده ولا ما عندكش؟ الكبد والزويد خليتهم لكم ليكم انتوما. تحبني نخلي الناس ونمشي نتلاب سيدي؟ بلحاطي بلحته، شكون عمله له ما عملوا لروحه، كله باك الخبث اللي يملى بيه في كرشه. يحرق، باش نمشي نقول خويا بكار يهزوا للسبيطار اللي بحدانا هوني. اترس غادي قتل السبيطار، اما سبيطار عند صويلح يموت خير. استانستوا بيه صويلح، سي بكارك الايامات رقد عنده، اليوم تحبوا تهزوا له المغط هذا، واذا تسخفت انت امشي بيص غادي زاده. شبيكم هجتوا عليا لالا؟ ترى صويلح يكره المحروس وجماعته، يغزل عليا تقول عليه قطوس فكيت له من فمه طرفريه. شبيك باش تتخمر لالا؟ شديتك بنديره على خاطر قلت لك هز ولدك داويها؟ اتلها بيها انت، غلي له طرف ترنجيه، ركب له مغايص ولا خلص فيها هكاكا. انا باش نلبس سفتريه على راسي ونمشي نخرج الدار بنت خوك، اتلف حتى الليل ما عادش يحكم فيك. يا نار عليكم يا جدودي يا اصحاب الخطوة، ها القطاب اش خلفوا تبارك الله. الزاوية هذه كانوا يجيوها من ربط للربط، يتعناوا لها من البلدان، والخير فايض على الحومه كاملة، البخور يعجعج حتى الفلك. اليوم لعبه نتاع المحروس من ذريته، باش نلوموا على البرانين احنا. بربي فك عليا من هالهدره قداش سمعتها. كان جاولي بن مجد توا يدافع على روحه اي ويقف نفسه، ولا شبيك نسيت لنا الدنيا الكل وسلمت في ولدك ها ولهيت لي بالخير اللي كان فايض من المسكوكه. يدبدبك يا زنيخه اكثر ما كم دبدبه، تشك في بركة المحروسة. زيد بيا يا نبي يا سيد، صح عليك كي خلتني الدنيا تحتك لاكلك، صح عليك. هاو العزاف فيه فيق. اخرج علي اخرج، نسيوني بلا توا فرزتولي مخي. بسم الله عليك، بسم الله عليك يا بابا، شو احوالك؟ زفت وقطران. عليا الموت خير للاماميه، هذا اش تمنيت لي. لطف لطف لطف. برا عيطي خالي سي بكار برا. اش حاشك عنده؟ برا تلاقي هاتي بالزيارة جابوا لكش القفه. برا قول له عبد المجيد باش يموت يحبك تسامحه. لطف لطف عليك، بعيد الشر بعيد الشر بعيد الشر. ايه ربيع ربع والبن قراص، افريل فتح نواره. تعرف يا شيخ السياسيين انا والهادي الوقيت هذايا نكريو كروسه ونعشيو اما في سكره ولا في المرسى. وينو العنب؟ المرسى قنبلوها والمجاريح قعدوا ملوحين ما سعفهم حد، وفيهم اللي توفى عليه رحمه الله. شنو اخبار الواجهة توا يا شيخ؟ ربي اخطاونا من التقنبيل ومن اخبار الواجهة. هكا يا رسول الله فين تشيخ ونتفكر اياماتي تمروا لي. بلها تهنى اصحابك الالمان اتخذوا فيران في مصيده، والحلفاء وصلوا مزاز الباب وزغوان، والطلاين فر فر فر. يا اخي ما ريتهمش في جول فيري، وسخة نسخه تدريشه ها والسرقة والنهبه، قال لك يسرقوا في كل شيء. الصاغه ما خلاو فيها حتى شيء. وانت ما تفهم حتى شيء. اللي اسمك يقول الحرب العالمية الثانية وضعت اوزارها. ماكش قاعد تشوف في التعزيزات الالمانية والطيارات والبابر ماليه الدنيا، نحطوا في الهجوم المعاكس. يا هادي يا هادي يا اخي، ما عادش تقرا تونس جورنال، الكل اسفاه وكذب، عنده الحق العطار. الالمان وفاتوا فلوسهم ولاو كيف الهايشه اللي تعمل تسكيكتين قبل ما تموت. كابوت. اي زين حطاب من الدك. بدلوا علينا الهدرة. اي سيدي، ثم اخبار جديدة هبط في جريدة ما فقتوش بيه. الحبيب بورقيبة الجمعة الاخرى رجع من طاليا وهبط في راسها دار، وادى زيارة للمقيم العام الفرنساوي استيفا وللقنصل العام الطلياني بومبيري. وش فلوس؟ لا ما حشيش، لا ولا مصالح. حقك خوذ. لا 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 لا. اما من توا ما عادش نحبك تدور في الحومه. قهوة بن عيسى نساها، وشد لسانك شوية على الكلام. لازمك تتعلم ترقد في النهار وتقوم في الليل. كيف ثعلب؟ كيف ثعلب؟ لا ليش عليا الدمار؟ لا نحب نروح لبلادي، حتى العاصمة كرهت اصلا، وما عادش نحب نقرا في جامعه الزيتون. ماذا بيا نعرس، شوف نلحق على بنت الحلال في البلاد ولا لا. تشجع واسترجل مقداد، توا حاجتي بيك انا. واذا الحلفاء ربحوا الحرب تهنى مستقبلك مضمون. وبغض النظر على المصلحة، انت واقف الى جانب قضية عادلة تهم الانسانية الكل. اي تمنى حتى التوانسة والفرنسيس اللي راكبين على رقابينا. الفرنسيس نلقاو معاهم حل، اما الالمان يستحيل. استنى ساعة، بجاه ربي يقول لي يا اخي شبيه جاكو وجماعه يقولوا لك بيرو؟ بيرو هو الاسم الحركي نتاعي. اسمي الحقاني محمود صابر. أوخ شو كان اسمك الصادق بن صالح ولا وشي؟ والله انت هو الثعيلب، كل يوم دني اسم وبار 40 وجه. كل عمايلكم. Excuse me؟ لا لا حد شيء حد شيء. مسكين عبد المجيد باش يموت وما فرحش بشباب. ما تخافش، شبابه هو قاعد يفرح بيه كل ليلة. ادعي له برك باش يعفو بينا وبيه. سامحته سامحك سي بكار. تي العام هذا سمحته تقريبا يجي 3 مرات، وين تقابلوا في الفجر يصيب عليه كتلة نتاعو. شو نعمل له يا زنيخاتي؟ هذا ولد اختي يا رسول الله. يكثر خيرك يا سي بكار كي وليت تراعي فيها وخيتك. ما عندي حتى مزية. كان ما عندكم ما تقولوا لي خليني نمشي نرتاح في بيتي. عندي ما نقول لك. ان شاء الله خير. الطفل عبد المجيد هكريته ملوح بين لطف وقضاه، ولدي باش يموت بين يدي. تو ما فاتش الحكاية نتاع عبد المجيد يا بنتي، هاكا لاباس. توا غدوه هي يهبط البابين ويضربها سيس دوس حتى يولي مش بالتوالي ويروح لاباس. يا سي بكر مدك عليها حتى انت ماكش ناقص. خليه، استانست بالخنار. عبد المجيد باش ناخذ له الطفلة دليله بنت عزيزه. قالك اما هي ولا يقتل روح. هي وغلبك ولدك يا. ها؟ مسكينه الطفلة دليله، دي قليله والي، مسروعه حالتها تكرب، ما تقدرش على عبد المجيد يا ماميه. لا مسروعه لا بها، قال لك عاملين لها سناجق والوعد داز عليها هيك. قل لي غرت عاد، خايف لا تنافسك. يا بكار اسمعني يبارك فيك، راني مانيش نفدلك. انا قلت ناخذ هيل ونقصها الهرجة ونسكر باب بلا على راسي. ايوه وتحل باب بلا على راس عزيزه وبنتها، ما قالش فيها ربي. اسمع ماميه، الطفلة انا اعتبر روحي مسؤول عليها بعد اللي تلوحت عليا، وبمشيئه الله ما نخليهاش بها. شنو الهدرة هذه؟ انت ولدك من هوني وفضيلة مرت صالح النوالي تحب تعمل لها زاوية، شنو هالقضاء هذا؟ ايوه صار هي فضيلة اللي تبعث لها في الزيار وفي المرضى. باهي يا فضيلة، اتوا نشوفوا مقوى عقارك ولا عقاري. ما تخافش يا ماميه، دليلة اللي عاد تقدر عليها لا انت لا هي. كلمت الحاج عثمان في سوسة باش يكفلها عنده في داره حتى اللي انتبر البنية، ومن بعد ان شاء الله وبقدره الله نلقى لها ولد الحلال اللي يحفظها. Okay, monsieur. What's wrong? الراديو في ودني زعما ترشت. والله وراس النبي الطاهر اللي شيء يضحك. تو راديو كك فيه ملطخه فلس وخيوط وفراتيس، وهنا لندن ما ثمش. والله غريبة. الراديو بتاع قهوة بن عيسى خير من ذايا. I'm sorry, je ne comprends pas. الراديو بتاع قهوة بن عيسى. قهوة بن عيسى. Coffee. اي خير من هذايا. That's a good idea. Coffee. I would like some coffee, please. قهوة. اي. Thank you. تو تعي وتقبض. It's good. اي. What's wrong, monsieur? Is everything okay? Sorry. La blessure devient vraiment moche. Il faut opérer. Ah, okay. I have confidence in you. Thank you. Do what you have to do. Okay. Quelles sont les dernières nouvelles de France? Ah, elles sont excellentes. La ligne Merth est enfoncée par la 8e armée. Ah, je comprends. Ah, it's good. It's good news. Excellent. Yeah. Thank you. أنا راني ماشي. إن شاء الله ما نبقاش. ما تحل الباب حتى حد. ساعة ساعة نطلع البريد الإنجليزي. Et voilà, c'est le début de la fin. شميتها انا شميتها. خذ اقرا. هاو الالمان بداو يتراجعوا. انا من الاول نهار قلتها سيادتك بارك الله فيك. الرايش ياسر عليه. ولا كي الفار بين حرق طاطس. يا صبيحة، خذ انظر بالجريده ولا نسيت القراية. ما تحبش تعرف شنو اللي صاير في الدنيا؟ حتى نعرف اش قاعد صاير في مخي. مختار خارج التوموبيل ماشي لتونس. Mais c'est dimanche aujourd'hui. علاش ماشية تونس؟ باش نطلع لام حمده قعدت وحدها. À propos، تنجمش تكلم ال inspecteur فيربي يزيه من خدمة الكرفي، على الاقل يقربوه لتونس. فيربي نجم يعمل حاجة. ما نعرفش، c'est pas évident. Si ينجم، انا نعرف وتدخل برشا عباد. Fais-le pour moi. Je vais voir. Bon, انا ماشية نرقد. C'est ça، بمشي ارقد. هيا معايا لام حمده تطلع عليها. ما نحبش نمشي. هذه حاجة جديدة. في بالي بيك تحبهم جماعته. أنا نعرف مليح الميل متاعك الحمد، وكنت في قرارة نفسي تمنيت لو كان مركزه الاجتماعي وخدمته أحسن من هكا كنت نوافق على زواجك بيه. أما صديقي سي عبد العظيم بن فضل المحامي القدير مرة كلمني طالب شرف مساهرتي كما يقول هو. عرفته، اكل عامل شلاغم ذبانه كي هتلر على السعديو. بربيش مازال كمل خذ لي مختار الشيفور انت خير. هيا تراحشم بلا وضاع. بربي بابا نحب نسألك حاجة ما تغششي. انت حمده تقدروا، اما قيمته مش من قيمتنا، مش هكا؟ وهو كذلك، ثم حاجات ما نجمش نتنازل عليها. Très bien. ما لاجيش لبالك اللي حمده السريري لوحني على طول يده وقال لي ربيتي وربيتك مش كيف كيف، وعائلتي وعائلتك ما همش ركوب بعضهم. لا فض فوه، راجل عاقل وكذلك واقعي، عاش من عرف قدره. سامحني بابا، أمانة كلام حمده فهمتوش هكا. حمده حب يقول لي بكل تربيه اللي دارهم دار سريري، صحيح ناس زواوله ما في حالهمش، اما ناس معروفين وقدم وما يشرفهمش باش ولدهم ياخذ صبيحة بنت سويلح. Après tout شكونهم السويلح؟ حتى حد ما يعرفهم، انا بيدي ما نعرفهمش، بخلاف عمتي صالحه الله يرحمها اللي كنت تزني لها بالسرقة، ولا ولدها ابو بكر دلال في سوق العصر، واللي عمرك ما استدعيته لدارنا. انا نستدعى اللي نحب لداري. عنده الحق حمده. شكوني صبيحة سويلح؟ امي بنت commissaire corse جورج باسكواليني، نكره العرب. مش عندها الحق مارسيلا؟ ناخو جاك ميلوت خير، هو سعدي مكبوب مكبوب. هذا شيء لا سبيل اليه وباسطه من القره. صحيح انا اهلي متواضعين، لكن صنعت نفسي بنفسي وحققت مركز ما ينازعني فيه حد، والناسب كان اللي يظهر لي. انا عبد الله سويلح وما ادراك، طبيب اختصاصي في امراض الكلى، سيادتك ربي يبقيك. أمي علاش بابا والعربي مشاو للدخلة؟ توا عندهم جمعتين ما روحوش. ماني قلت لكم مشاو يخدموا في السواني غادي، ما عادش تنشدني. يعني مانيش صغيرة باش تخبي عليا. ما تبطلش النجدة انتي، وطي حسك اختك تسمع. يا امي عايشك فرغ لي قلبك، شبيهم بابا والعربي؟ هزوهم من المهن الكرفي، ما تخافش، هزوهم قريب هوني في جديد. عايش بنتي ما تقولش لاختك. دلولة نجم نطلب حاجة منك؟ شنية؟ امان دليلة برص امك دوخ واعطيني الكلام مني وخايتك. امان زيدتي بلا ركاكة توا واه شي الحكاية. Du feu, s'il vous plaît. Comment vont les deux Anglais? L'un d'eux doit être transféré. L'autre a une mauvaise blessure qui empire. Je dois l'opérer. Il faut faire vite. Bouraoui a été arrêté par la police près du front. Ils ont saisi de la marchandise. Ils doivent les cuisiner à leur filet. Si jamais ils parlent, c'est fichu. Débrouille-toi pour transférer les Anglais et l'émetteur. Ne laisse rien traîner. Garçon, une bière, s'il vous plaît. تو معنا كان زوز حالات دخلوا اليوم. بوسفير وما في الرواري. عافاكم الله. قبل ما تدخل انت بشوية، l'ambulance تاع ال Croix-Rouge جابت 4 مجاريح من rue de la Marne، قلت لهم لا عنا لا مبنج لا جراح. هزوهم للمستشفى الفرنساوي. على مراد الله. ما ثم حتى واحد منهم نجموا نداويوه. كلهم blessés graves. باهي. برا مشي اطلع تفقد الراقدين فوق، تو نلبس البلوزة ونجي. قعدنا انا وياك والسيدة حتى سالم مردوم خذاك ونجي. من وقتاش؟ وكيش باش نعملوا وحدنا تو؟ وانا وين نعرف عليه؟ اهلا بالدكتور. مرحبا. اهلا اهلا وسهلا بالحكيم الهمامي. تفضل يا سيدي تفضل. اشني احوالك سي عبد الله؟ اش نحكي لك واش نقول لك على احوالي يا سي صادق. توا قبل ما نجيب شوية ambulance متكمه بالمجاريح وقفت هوني، ما لقاوش جراح. على مراد الله. قل لي سي صادق، وقتاش باش تباشر عندي؟ انا راني في امس الحاجة ليك. سي عبد الله، انا جيتك تقريبا في موضوع شبه هذايا. يا مرحبا يا مرحبا. ما نعرفش اذا قلت لك قبل اللي انا عندي علاقة مع المقاومة الفرنسويه. قلت لي الليلة صحيح. كلفوني باش نجري عملية على ضابط انجليزي، وانا حاب نعملها هوني ما نخبيش عليك، اما كل شيء في كنف السرية كما يقولوا. شنو؟ عاود قلت لي سيادتك؟ ناوي تعمل عملية على ضابط انجليزي هوني عندي انا، والبلاد تغلي بالالمان والتلاينه؟ سامحني سي صادق، يظهر لي فيك تفدلك انت. مانيش نفدلك سي عبد الله. مالا لازم مهبول. سامحني ما نراش في التراث الثالث. سامحني نفسرلك سي عبد الله. ثم زوز ضباط انجليز مخبيهم عندي. واحد منهم يلزمه عملية على ذراعه. بسيطة اما مستعجلة. قلت نبشرها انا بيدي وحدي في الليل. ما ثم حتى خوف، لا سمع حد ولا راه حد. توا لا محالة سي سالم مردوم اللي انا ما نتمنلوش خرج في congé، اما باللي هو هذه حكاية فينجا يا سي صادق. انا ماذا بيا تشق عندي، اما على مرضك ايها الناس، مش على الضباط صاحب الجلاله ملك بريطانيا. سيادتك بارك الله فيك. على غالب اذا ما فما حتى امكانية مش لازم نقعد يا ولدي وين ماشي؟ تو تتصور طالب مني؟ يا ولا حوالي، هذه كارثة سيادتك بارك الله فيك. Allez, maintenant je fais la conclusion. Qu'est-ce qui est fabriqué près des avant-postes anglais? Apparemment, il s'agit de simples contrebandes. Ils vendent un peu de tout aux indigènes et à l'occasion aux Anglais. Je ne suis pas d'accord. C'est un agent anglais. D'après mes informateurs, il cache deux aviateurs anglais. C'est donc un élément nouveau. سي الحنش، الحكاية يا بابا ما عادتش contrebande. انت متهم بالتجسس على حساب العدو. يقولوا لك مخبي زوز طيارين انجليزي. منك نسمع. بدي انا نعمل في ال trafic على روحي. عمري لا ريت طيارة انجليزي. شكون اللي قال لك الحديث هذايا؟ جيبولي بققني. Il nie totalement. Il demande une confrontation avec l'informateur. Je ne suis pas un imbécile pour te donner mon informateur. Où sont les aviateurs؟ خليك كلهم الطيارين. سمعتوا يزي من الحس. 999. Qu'est-ce que ça veut dire 999؟ رد بالك على روحك دليل. يمشي يا ولدي. اي اي. ادخل. سالم. صباح الخير سي عبد الله. اش جايبك يا ولدي؟ العطلة نتاعك مازالت ما وفاتش. جيت نسلم عليك وقلت تحبوش un coup de main. علاش تشقي في روحك؟ كل شيء في النهاية وما حسيتش ب coup de main. شبيك تخضيت؟ لهالدرجة وجهي يفجع؟ طربوشك سي عبد الله. شبيه طربوشي؟ مقلوب. هاني قديت السفن، ما ثماش كان طربوشي مقلوب، الدنيا كلها مقلوبة. ولاباس؟ شوف فيك ماكش قاض بعضك. لاباس لاباس، تفضل اقعد، نجيبوا القهوة. لا لا مش لازم القهوة. سمعت بارك الله فما حرفاء دخلوا بعدي. ان شاء الله الامور بدات تتحرك. يا ودي ما ثم شيء، قبلنا زوز، واحد عنده الماء في الواري والاخر عنده بوصوفيا فقط ليس الا. يا اخي ما بلاش، خليني نمشي نطلع عليهم. علاش تمشي تطلع عليهم؟ برا امشي تفرهد، امشي شوف تيريز ليليا، شوف ايش يزيدهم ايش ينقصهم. بربي سي عبد الله فين تحبني نتفرهد؟ وزمارة l'alerte والتقنبيه في كل بقعة. فديت قلقت، نحب نرجع للخدمة. خليني نعاون المنوكي. مالك هكا حبيت امشي اقعد ارتاح دقيقة واحدة، نص البيت الراحة ونجي. اذا كان طلبني حد في التليفون رد عليه. Mauvaise information صلاح. ضابط متقلق على خاطر ما عندوش preuves صحيحه على بوراوي اللي هو مخبي الانجليز. التهمة الوحيدة اللي عنده هي ال contrebande، التهريب، وهذه مش من اختصاصات الجستابو. هذاك علاش يحب يحيلوا على البوليس التونسي. امان لازوني حتى انا نعمل شوية trafic. لا عاد انت للمان حبيباتك ما تخافش. وسمعت عندك برشا فريات مع عسكر الطليان زاد. اش عندهم عسكر الطليان باش نترفك معاهم؟ اش ماشي يتقطر البقله من دغلوبه. Allemands sont amis avec indigènes. Bouraoui aussi indigène innocent. Mais il faut le surveiller. Vite, vite. Passez, passez, passez. Vous restez ici, hein? Pas faire de bruit. Voilà, je l'écoute. Attention, si vous faites petit bruit comme ça, moi, gros problème comme ça. انت يا ملوك كلمة لسالم اللي سمعتني. انا يحكي. Pas bouger, hein? الله يهديك يا سي صادق، الموبقة اللي حطيتني فيها. ايوه توا قضينا امورنا سيادتك، ربي يعافيك. طلبني شي حد في التليفون؟ ما طلبك حد. سي عبد الله انت يلزمك تاخذ congé لخاطرك ماكش قد قد بكل. انا مانيش قد قد، في خير ونعمه. كل صباح نعمل بغرفه زيت، والمختار شيفور يستناني على بعد كيلومتر نعملهم على سقيه. الصحة لاباس، انما شوية قلق من حاله الحوادث والحرب والطفله اللي يلزمني نلقى لها راجل اسمه علي ولا عبد القادر ومش جاك ولا جولورمو. نجيب لك شريبه ماس يا عبد الله. ما نحبش نتحلب الماس يا ربي يعافيك. في الامان سي عبد الله. منوبي صارت حاجة هون؟ شنو تحبوا يصير؟ خي ماكش في congé انت. عارفك ياخذ ويعطي ولابس طربوشه بالمقلوب. والله حتى مقلوب يوتي. وهدرته داخله خارجه. منوبي اش فما؟ ونعرف عليهم انا، بالك العايش يدك عليه. قاعد ديما حدا مصطفى ززار وين يشوف يقولوا كان تحب طير الوكس يشد قزله. Le pilote va beaucoup mieux. Mais la plante n'est pas sûre. Il faut les transférer vite. Tu as des nouvelles de Bouraoui? Il a été relâché. Mais il ne peut plus faire l'affaire. C'est trop dangereux, il est surveillé. Laisse-moi quelques heures pour m'organiser. Je connais un autre passeur. Je crois qu'il fera l'affaire. C'est un garde forestier français. Je vais essayer de le contacter. À tout à l'heure. C'est ça, à tout à l'heure. يا صالح تفضل. بن هيثم تشعل الضوء ما ثماش عليه تخليش نشربوها القهوة. هذاك اللي فهمك المونجالا سوتات مش حاك. شبيك ما تعرفش فمك فين؟ لازمك تضوء. مرمزك يا راجل، كي مش انا ثرني عليك في السلعة راكي قاعد شادد تركينتك بقيتي سيق منا سيق منا من قبل العزوزه. اش بيك تفني عليه بلاش؟ كي ما بفلوس حاجتك 100 تحسبها لي بلف. شنو يا سي مقداد؟ خليت راجل تكيف السبسي. تأدب يا سي صالح النوال. أمامك الآن أحد أبطال معركة تونس بالفم والملال، ويمكن يدنوا لي صنبة حذا لا في جيري. ما في باليش كيفاش ترى؟ شنو كيفاش ترى؟ ما هو والحنس وزاكو وبيرو يهزوا ويزبوا في الطيارسية نتاع بنسيكا. خليت جراجك انت مشوا منك من هنايا طالب علم قاعد على واحد مسطول كيفك انت. مقداد راجع قاعد ما راجع. Schlachnam, Sie Alphabet. شو هذا؟ اش تعمل هنا سيادتك ربي هنيك؟ Qu'est-ce que vous faites devant ma clinique؟ الله أكبر الله أكبر على من طغى وتجبر. يا مصطفى خي تهنى تهنى وافرح في غربتك. سي صويلح باش يهزوا الصندالة. منوبي يا منوبي، هشنو اللي فما؟ فوق. هشنو اللي فوق؟ يستناو فيك الفوق. هشنهار مبروك. Guten Tag docteur سولا. مسيك ويهنيك سيدي، اش تعملوا في خربتي؟ Je suis le patron de cette clinique et l'ami intime de l'inspecteur Firpi. Faux espion. Clinique fermée. لا يا سيدي، اللي حكى لك يكتب عليك. أنا الحكيم سويلح من أعيان البلاد سيادتك ربي يبقيك. Faut finir avec moi. Fou caput. الله يهلكك يا سي صادق، الله يهلكك، انت هو السبب. العالم.